أهلا بيكم بنات وشباب بودكاست هبة. المكان ده اللي بنفهم فيه نفسنا أكتر ونطور فيه وعينا عشان نبني شخصية واثقة وقادرة تحقق أحلامها. هنا مفيش كلام نظري، هنا في كلام عملي وحقيقي وبخطوات سهلة وبسيطة اتعلمتها من الحياة وحابة أنقلها لكم. جهزوا قهوتكم ويلا بينا على الفيديو ونشوف هنتكلم في ايه جديد النهاردة. عمرك حسيتي ان اليوم بيجري منك وانك طول اليوم مشغولة، وفي الاخر بعد كل ده بتحسي انك انتي ما عملتيش اي حاجة وما انجزتيش اي حاجة؟ بتصحي من النوم وعندك النية انك تنجزي حاجات كتير وعندك حماس وطاقة ان انت تعملي حاجات كتير قوي، لكن فجأة بتلاقي يومك خلص وفي اخر اليوم بتقولي لنفسك هو اليوم راح فين؟ الاحساس ده مش لوحدك، يعني الاحساس ده بيجي لينا كلنا، كتير مننا عايشين بنفس الدوامة دي. بنجري ورا نفسنا وبنجري ورا الحاجة اللي عايزين نعملها من غير ما نوصل لحاجة حقيقية، ولا بنحقق حاجة في اليوم اللي احنا عايزينه من الأهداف اللي احنا رسمينها في مخيلتنا. يعني في دماغك انت بتفكري انك في كذا حاجة عايزة تعمليها بس ما انجزتيش منها ولا حاجة. خليني بس كده اقول لك حاجة مهمة جدا، المشكلة مش فيكي، مش فينا عموما، ولا المشكلة في الوقت. المشكلة ان كلنا احنا، كل الناس، كل البشر، ست او راجل او طالب او طالبة، عندهم نفس ال 24 ساعة. بس في مننا جزء من الناس بينجز وبيحقق اللي هو عايزه، وفي ناس تانية بتحس ان الوقت بيسرقها وما بتحققش اي حاجة في حياتها، وطول اليوم وطول الوقت هي حاسة ان ما عندهاش وقت، ما عنديش وقت ان انا اعمل الحاجة الفلانية ولا انجزها. الفرق بينهم حاجة بسيطة جدا، والفرق بيننا ببساطة اننا ما تعلمناش ازاي ندير وقتنا في اليوم. ونحن دايما اتعلمنا ان احنا نذاكر، اتعلمنا ان احنا نتكلم، اتعلمنا ان احنا نشتغل، بس عمرنا ما اتعلمنا ازاي نعيش يومنا صح. محدش فهمنا ولا علمنا ازاي اليوم بيكون ماشي صح، نديره ازاي. بصي بقى يا ست الكل، في الفيديو ده النهارده هنتعلم مع بعض ونعرف مع بعض الاسباب اللي بتخلينا نحس اننا ما انجزناش اي حاجه وما خلصناش حاجه في يومنا، وايه هي الاسباب والحلول اللي هتخليكي تدخلي اليوم وانتي عارفه هتعملي ايه وتنجزي فيه كل اللي انتي فكرتي فيه، وكل المهام اللي كانت على عاتقك هتخلص بكل سهوله ويسر، وهيبقى كمان عندك وقت فراغ. هتلاقي وقت لنفسك، هتلاقي وقت في يوم ترتاحي فيه بكل بساطه وبكل هدوء وبالراحه كده. هنفهمها مع بعض. نبدأ بأول حاجة. أول سبب بيخلينا نحس إننا مش بننجز حاجة هو إننا بنبدأ يومنا من بالليل غلط. اما بنيجي ننام بالليل بنبدأه غلط، واننا بندخل اليوم اللي بعده اللي هو صباح تاني يوم، بنصحى الصبح بندخل يومنا من غير وضوح. ما بنكونش حاطين لليوم ده اهداف، ما بكونش عارفة الوقت اللي ممكن انجز فيه الحاجة الفلانية دي في قد ايه وانجزها في الوقت ده فعلا فعليا، او ممكن في حاجة تعطلني فتاخد مني وقت اكبر. يعني بنقوم الصبح مثلا هقول انا هعمل كل حاجه النهارده، بتكدسي يومك في مهام متعدده، حاجات كتير من غير ما نحدد ايه هي الحاجه دي بالظبط. بتبقى مهام كتير في دماغك بس انت مش بتحددي هتبدأي في ايه فيهم، اللي بيجي قدامك بتبدأي فيه. فبنضيع بعض المهام كتيرة جدا في حياتنا، ما بنعملهاش وما بننجزهاش، بل بالعكس بتكون هي حاجات أهم من اللي بدأنا فيها أو أهم من اللي أنا عملتها. وكل شوية نبدأ في حاجة ونسيبها ونروح نبدأ في حاجة تانية، ونسيبها ونرجع ونبدأ في حاجة تالتة ونسيبها، وفي الآخر ما بتنجزيش ولا أي حاجة وما بتخلصيش حاجة كاملة. دي أول حاجة بنعملها، ان انت بتبداي يومك من بالليل غلط. اولا ممكن تنامي متاخره جدا فبتبقي تعبانه ومرهقه، فبتقومي يومك الصبح انت مش مرتبه انت عايزه ايه وهتعملي ايه. فحتى لو صحيتي متاخره ممكن تنجزي، ولكن بتبداي في الحاجات اللي مش ليها اولويه. ابدأي في الحاجة اللي ليها أولوية وصعبة، ما تبدأيش بالسهل، ابدأي بالصعب. تاني سبب اننا بنحط توقعات مش واقعية. يعني بمعنى ايه؟ بمعنى ان احنا بنطلب من نفسنا ننجز 10 حاجات مثلا في اليوم ده النهاردة. احنا اصلا طاقتنا بتكفي 4 حاجات او 5 حاجات. فلما تنجزي كل ال10 حاجات دول انت كده بتحسي ان انت انجزتي حاجة كبيرة، برغم ان انت عارفة انت ما انجزتيش ال10 صح. انت عملتي 3 بس منهم بإتقان، ولكن الباقي عملتيه تيك اواي، يعني كروتيها بمعنى اصح. فبيجيلك احساس دايما بالفشل. دي حقيقة، صدقوني والله لو عشتوا الكلام اللي انا بقوله ده ونفذتوه او فكرتوا فيه
هتلاقي نفسك احساسك في الاخر ان انت برضو ما عملتيش الحاجز على ما يرام، برغم ان انت انجزتي خلاص، حسيتي اني خلاص انا عملت اللي عليا. ودايما عايشه بقى في ايه، في جلد الذات، مع اننا تعبنا فعلا. يعني انت تعبتي في الحاجه دي النهارده وعملت كذا حاجه، بس انا ما اتقنتش غير 3 من 10 اللي انا حطيتهم لنفسي. تالت سبب المشتتات اللي هي ايه بقى؟ الموبايل والسوشيال ميديا. الكلام في الموبايلات كتير، الفون، بتكلمي فون كتير. التفكير الزائد اللي اتكلمت عنه قبل كده في فيديو عدى. بتفتحي لنفسك ابواب كتير اصلا المفروض ان انت ما تخوضيش فيها او تدخلي فيها علشان تعرفي تعملي حاجة في يومك. بتركزي دايما في الرسائل اللي جايلك، طول الوقت ماسكه الفون بتاعك، فطول الوقت ماسكه. انا بشوف الرسائل اللي على التليجرام، انا ببص على الرسائل اللي على الواتس، ببص على رسائل انستا، بدخل على ماسنجر اشوف رسائل الفيس. بصي انت بتشتتي نفسك ما بين السوشيال ميديا ككل. بتعيشي حالة تردد، يعني انت عندك حالة ترددية طول الوقت. بتلاقي نفسك بعد نص ساعة بتتفرجي على فيديو، الفيديو هياخد منك 4 دقايق، بدل ما اتفرجتي على فيديو واحد في الفون في ايدك، انت شفتي بعدها اكتر من 10 15 فيديو. كل فيديو ولو 30 ثانية او 50 ثانية، اللي هو الريلز السريع. شوفي احسبيها اخدت وقت قد ايه وانت في نيتك ان في فيديو واحد بس مدتها مثلا 4 دقايق 5 دقايق هتتفرجي عليها للإفادة، ولكن لقيتي نفسك بتسكرولي على الموبايل من غير ما تحسي. بس خليني اقولك على السر الحقيقي اللي ممكن يغير يومك بالكامل. اول حاجه تغير يومك بالكامل هي الاداره الصح. الاداره مش معناها انك انت تعملي كل حاجه في وقت واحد. الاداره انك تعملي الصح في الوقت الصح، مش انك تنجزي كل اللي انت فكرتي فيه من غير اهداف او من غير بدايه صح. ابدأي بالصعب زي ما قلت لك علشان تعرفي تنجزي حاجه. طب هنعمل ايه؟ اول حاجه هتبدأيها يومك بحاجه بسيطه جدا. هتكتبي 3 حاجات هتنجزيها، 3 حاجات صعبة في اليوم ده هتنجزيهم. 3 بس، صدقوني والله. 3 بس. انتي مش هتقدري تنجزي اكتر من ال3 ايام. ممكن تنجزيهم في اقل من نص اليوم او ربع اليوم، بس هتنجزيهم. عايزة ننجزهم النهاردة ونخلصهم، مش ال10 او ال15 اللي في بالك، هما 3 بس. عايزة اقولك ان فعلا انتي هتحسي ان انتي انجزتي، هتحسي بانجاز حقيقي، وده هيخليكي عايزه تكملي تاني وتعملي حاجه تاني اكتر وتكملي اكتر. بس مش عايزاكي تبدأي في نفس اليوم بالحاجات اللي وراكي التانية. ليه؟ لانك هتلاقي نفسك برضو عملتي ال10 اللي انت كنت بتفكري فيهم. لا، احنا هنرتب مخنا، لازم ترتبي دماغك. اشتغلي بنظام، خلي عندك نظام واداره للوقت صح. يعني مثلا قولي هركز في 25 دقيقة بس هعمل فيهم الحاجة الفلانية، من غير اي موبايل ومن غير اي تشتتات حواليكي. وبعدها خدي بريك 5 دقايق، اشربي شويه ميه. آه، يعني فقره تامليه كده، ان شاء الله تفتحي شباك اوضتك او بلكونه الاوضه عندك، الليفينج، في اي مكان. بصي كده بصه تامليه، بس نظره تامليه في الشارع حتى. يعني بلاش يكون انت ساكنه في مكان فيه مناظر خلابه، لا، خليكي ركزي في مكان بعيد كده، فكري بس كده مع نفسك في اللي هتعمليها، الخطوه الجايه. ما تفكريش في اي حاجه تانية تشردك، لا، خليكي بتفكري في الخطوه اللي هتعملي ايه. كده انت صدقيني بتشغلي بالك باللي هتعمليه اللي جاي، اللي خطوه القادمه مباشره. انت بس لو ركزتي في ال 25 دقيقة اللي اشتغلتي فيهم هتتفاجئي ان دول ممكن ينجزوا شغل، يعني حاجات بتاخد وقت ساعات. تالت حاجة، سامحي نفسك من جواكي ان انت، لا، انا مش المجرد ان انا آلة شغالة طول الوقت. مش كل يوم لازم تعمل ال10 وال15 وال20 حاجة. لا، حاولي على قد ما تقدري يكون لنفسك طاقة. انا ليا طاقة، قادرة تنجزي الاكتر من كده، بس انت هترهقي، انت هتتعبي نفسك اكتر من اللازم. مش كل يوم هيكون مثالي، لا، في يوم بيكون صعب وفي يوم بيكون سهل عدى عليكي، في يوم ما عملتيش حاجة فيه خالص. بس انت مش ما عملتيش علشان مثلا انت فاشله، لا، انا ما عملتش عشان برتاح، او ما عملتش لان حصل اي ظرف طارئ، ايا كان الظرف ده ايه. ومش كل حاجه هتخلص زي ما انت مخططاها وزي ما انت عايزاها، وده على فكره يا جماعه الطبيعي. انت بني ادمه مش آلة. رابع حاجه، حاولي على قد ما تقدري تبعدي عن المقارنه بنفسك. يعني انت هتقارني نفسك بحد تاني، اي واحده تانية ظروفها غير ظروفك، واي حد تاني حياته غير حياتك، وطاقتها غير طاقتك.
كل واحده ليها طاقتها وليها حياتها وظروفها الخاصه. انت مش في سباق، انت ولا حتى في سباق مع نفسك، انت في سباق مع الوقت، ان انت تنجزي الحاجه اللي انت قررتي هتعمليها في الوقت الصح. وفي الاخر خليني بس افكرك بحاجه مهمه جدا: انت مش متاخره ولا مقصره، انت بس محتاجه تتعلمي ازاي تشتغلي بذكاء. مش بجد كلام بقوله والله، انا بس عايزاكي ما تشتغليش بجهد وبس، اشتغلي بفكر. خلي عندك فكرة في دماغك، نفذيها واخلصي منها الاول وابدأي في اللي بعدها. جربي من بكرة، ابدأي بحاجة صغيرة، ركزي في 3 حاجات، 3 مهام هتعمليهم. ابدأي ب3 حاجات ودول قليلين، حتى لو كانوا المهام دي ثقيلة يعني تقيلة عليكي، وهتلاقي نفسك بتهدي وبتنجزي الحاجة اللي انت عايزاها. وهتحسي براحه، والله صدقيني هتحسي براحه عمرك ما حسيتيها قبل كده. وعن تجربه انا بقولك انا جربت الكلام ده. احنا هنا علشان بنعمل حاجات صح وبنجربها مع بعض. انا بقولك التجربه، انا بنقلك تجربتي الشخصيه. ولو الفيديو ده عجبك ولمس حاجه جواكي اكتبي لي في الكومنت هبدأ من جديد، علشان نفكر بعض ونفتكر دايما ان البدايه مش محتاجه وقت، البدايه محتاجه منك قرار. وفي النهاية بقولك لو عجبك الفيديو يا ريت ما تنسينيش بلايك وشير وسبسكرايب وتفعيل الجرس عشان يوصلك كل جديد من البودكاست اللي انا بنزله. ويا ريت ما تنسيش مواعيدي، بنزل سبت وتلات وخميس الساعة 6، وباقي الاسبوع او طول ايام الاسبوع ريلز كل يوم الساعة 4:30. السلام عليكم.